عيديات الطيبين. الله الله يخرجنا. يلا بعد اختار هذه، يلا افتحها. بابا انا بابا انا ليه؟ يلا انت اختار. يلا يلا اختار. يلا لا تكفى. هات انا افتحها. هاتي المي عشوة. انا بيها بابا انت هذه. لا مو ابي. لا فتحتها. والله بغير. لا ما ما شفت. يلا يا تصدق والله ما شفت. يلا اختار بسرعة. يلا نفتحها فاضية. والله غش هاشي والله غش ايه بتشوفوا انتوا عيد ما لا ما في يا بتشوفوا. والله غش والله غش.